صمت صار عنده 100,000 متابع على انستغرام. الله لا يسامحك. انت لا تحسسه بشيء ابدا، لانه هذا الزلمة دغري بيعرف. يلا. عرفت شلون؟ قال له في على سيارتك، لا لا، قال له تعال نشرب قهوة تحت عند هذا الزلمة، هي السيارة جاهزة. وين السيارة؟ ليك 100,000 متابع. معلم انت شلون رضاك عن هذا البني ادم؟ الله يغضب عليه، قلبي وربي يغضب عليه. ليش شو عامل له؟ انا شو هذا؟ بس بالنادي بياكل داي. بس بالنادي. والله العظيم. ايه ايه، العالم كلهم شايفينها بحط لسان هيك فوق قديم هذا، قديم يا اخي والله قديم. مين في يعملها؟ بعدين بروتين حبيبي. اوه شو هذا؟ لا لا مو طبيعي الحكي. معلم اعطينا الشوكة. اي طارق قلنا له يلا خذ اتخبى بالسيارة بين ما يجي احمد. ايه 100,000 متابع. هي جهزت القلب الكيك، عم نستنى بس يجيبوا احمد. ليكو احمد، ان شاء الله يبين معي. شفتوه؟ ما بعرف اذا مبين ولا لا. ليكو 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 ليكو. هلا بده يجيبوه على السيارة والقالب الكيك فورا. يا سلام والله حوينته على فكرة. والله شوفوا المياعة، شوف المياعة. منيح ما شافني، هلا ما شافني، ما شافني ابدا على فكرة. يا رب. حبيب لك معلم والله شلون مفاجأة. والله انا راسي معلم لسه حزير شو مخبي لك مفاجأة ثانية أحلى بكثير. في عملة بالسيرة. شو؟ عيني بس طيب. هي احمد صار عنده 100,000 متابع. 150,000. فرجيني. شوف هون. طيبة. وانا سؤال هلا، شو شعورك؟ الله لا يسامحك. شو شعورك وانت عندك 100,000 متابع؟ 100,000 ألف كيك. 100,000 ألف كيك. كوتش شو معلم؟ بارك له والله بارك ان شاء له. الله الف الف مبروك يا رب، ان شاء الله هيك. انت انا على اساس سندي وحبيبي. بتعرف لازم هذا على الهالوين هذا. على اساس انت سندي وحبيبي اقسم بالله بيلعب يا زلمة، مين مشوهك هيك؟ بالذات غنى. مغسل مغسل. أدي أدي. والله واحد خذ بوستر. زبطت الخطة. الله لا يسامحك.